يابا احسن شيء نتجمع ونسويها. عمي كان هو دور مال فرق شعبية، عم هذا شارع وتبليط، تحكي صدق انت؟ يابا الشارع حين، بس النقره اليومية واحد طايح مكسور بيها، هي انا نسويها. هلا اجا دويد، ادري بيحل القضية، داوود هذا سبع. السلام عليكم. هلا. اعتبروا القضية انحلت. يا ها؟ القضية انحلت اعتبروها. اي الحمد لله، مو قلت لكم داوود ابني واعرفه يحل شكل شغله يحلها. عود النقره والشارع ما مشمولات بالبلديه. انا اخوك مو قلت لكم اغم هذا ما يدبرها، ادري بيه. يعني النقره ظلت. ظلت النقره عمي، رجعونا للفرق الشعبية احسن. مو قلت لك من البداية. بس انا فرضتها عليهم وتعاركت وياهم، ومدير بلديه شكرني وقال انت زلمة وتفكر بالعالم وان شاء الله نتوفق، واعتبروا الشارع والنقره مسويهن. مو قلت لكم ابني هذا بطل، ماكو شارع يطبيه ما يبلطه. مو هو شاف الغيدان على اساس. قوم شوف الباب يا البيك. صار حج. هاولك بشر. الشكر مال داوود. يا الله يا الله، يا الله يا الله، صلوات صلوات. الحمد لله الحمد لله، الهي لك الحمد، الحمد لله. قلت لك انا، قلت لك سبع يجيب لي. الحمد لله سواها ابنك. ها ابو يا داوود بشر، سولف لي سولف لي. ابويا هذا كتاب فصل هذا. يلا ابويا ولا يهمك، يا عشيره يا وين مكانهم دلينا يلا. ابويا يا عشيره يا مكانهم، ابويا فصلوني من البلدية، الله لا يوفقكم، اجبتوا بيتي، الله لا يوفقكم. اخويا داوود شيلوا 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 شيلوا، ودوا ودوا شمروا يمكم وعوفوا خي ولي هذا متماوي الدوم. تعالوا تعالوا، لازم نتجمع احنا. طق السكر هو. عم سكر ضغط، خليه ما عليك فيه، هذا متمارض. اقول لكم احنا لازم نتجمع. حجي انت يومية لامنا، واحنا لا شغل ولا عمل، والمعدات والتبليط غالية. واسفه عليكم، موش نجمع نبلط الشارع. انا فكرتي هالمرة جهنميه، راح تقولون حج حاشي صقد ابو فرع. انت دربونه يا ابو درب. بس راح تتعاركون، لا ابو فرع ولا ابو دربونه ولا ابو درب، رحمه لوالديكم. قولوا ابو داود وخلصونا. الفكرة حج. الفكرة؟ إيه؟ الفكرة نعزم المدير ونذبح له طلي، شو تقولون؟ بيها. ها وليدي ما رجعوك الدوام؟ يا رجعوني للدوام، رجعوني للبيت، حتى ال file حرقوه مالتي. خلها علي يا مالك شغل. وين وصلنا شباب؟ للطلع حجي. لا للمدير. تم تناقرتوا، ترى اقوم احفر نقره ثانية بنص الدرب. كمل يا ابو درب كمل. اول ما يجي قبل نذبح. هذا اغتيال حجي. حجي انا اقوم اروح كل شوي القتل. بويا يا قتيل، نذبح الطلي مو المدير. اي بويا، وتدمر بنطلون المدير وحذاء دم مال طلي، ولو تبيع بيتك وبيت قاسم وبيت ستار والله ما تجيبون قاطل المدير. على اساس هو قاطل محمد حنش. عم عوف محمد حنش، مالكم شغل، ذبوا كل واحد 100,000 واعتبروا النقره والوظيفة والشارع مبلطات. انا ما اريد اشوف المدير، انتم دبروها بيناتكم. هاي هي، ابشر ابشر. ويه اجا واحد هيك يمشي نافق، روح نفق هنا يمكن المدير. يلا شونه يلا شونه هو المدير. اقول لكم شو جاي وحد المسكين مبين متواضع ويتعاتب. روح استقبل حج، انت كبيرنا. جاو الخروف. لا حجي انت احسن، الخروف ما يعرف يسولف. ولك قصده يذبح الخروف للمدير. ولا تتعبوني، انا قصدي الطلي نذبحه هنا جو رجلين المدير لو ما يطب للبيت. حجي ما يطب للبيت، حتى نقول له هذا الطلي مال البيت مو مال شارع. يا عفيه. هذا الحافر نقرتنا يا نور العين، هذا البلط شارعنا يا نور العين، هذا. السلام عليكم. السلام. السلام. ولا كلمة، لما تتغدى يلا تحكي. امشي عندك تتغدى يلا تحكي. يا اهلا وسهلا، تفضل تفضل، استريح استريح استريح. لا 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 لا، احنا حاطين لك كرسي. حياك الله، اهلا وسهلا. الله بالخير. الله بالخير. الله بالخير. اركض للطلي. عمي لا طلي ولا شيء، بس فهموا سالفتي خلينا نحكي. عيب استاذ، لا تحكي ولا هاي ابد. يلا استريحوا استريحوا، حياكم الله، استريحوا استريحوا. عمي جاي اسالني سؤال بس خلونا نحكي. استاذ رحمة على بيك، احنا رايدينك بشغلتين صغار. بويه الغدا جاهز راح اجيبه. جيب ابويا جيبه يلا. وذول صبوا الغداء وكلت وشربت وكل شيء ما افتهم. ما ادري شو الفيلم. عم انا تاخرت وعندي شغل بس خليني افهمكم. تغدى وكمل ويريد يفلت، قل له على الوظيفة وقل له على الشارع وعن النقره. هم صدق. والله اخرونا ذولا، ايش بيهم تشاورون؟ عمي باختصار احنا رايدين ثلاث شغلات بسيطة. الشارع تبلطه والنقرة طمها وداود ترجع للشغل، هذا لان مواطن شريف كلها حاربته. هسه جماعتنا كلها ضد الشريف. عمي قابل انا مدير عام، انا رجال جاي اسال على بيت ناهض وتيت تورط اخو ما تورطيت. شنو هي؟ هذا طلع مو مدير البلدية. ها مو بيها. يابا يابا، خير يا ستار، شكو؟ والله دمرتوني، والله هجمتوا بيت وبيت اهلي. انت سويت بويا ما تقول لي سويت؟ هذا مدير البلدية جايين هو وجماعته وطايحين بالنقره. شنو؟ طشرنا الوقت، طشرنا الوقت، مو كنا ملمومين. يا اللي حسدنا، يا اللي حسدنا وصابنا بعين.